ازيكم عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. النهارده جايبه لكم قصه جديده ان شاء الله تعجبكم. ما تنسوش تقولوا رايكم في التعليقات وتعملوا لايك وشير واشتراك عشان يوصل لكم كل جديد انا بنزله. قبل ما نبدا في قصتنا زي ما متعودين، يلا بينا نصلي على النبي وناخد 10 حسنات. اللهم صل وسلم وبارك عليك يا حبيبي يا رسول الله. بعد ما ابويا مات امي ربتني وكانت قايله لي انها بتشتغل في مستشفى، وبعدها عرفت انها شغاله في البيوت. والمصيبه لما رحت عند صاحبتي ولقيتها هناك جت تسلم عليا، وانا من كسفتي قلت لمريم دي الست اللي بتيجي تمسح لنا السلم. الام بقى النهارده بدل ما تخليني اتشرف بيكي واقول لهم اللي انتوا فرحانين بيها دي تبقى بنتي، تقولي للناس ان انا الست اللي بمسح لك السلم؟ امال عايزاني انا اشرفك بيا وانتي تعملي فيا كده قدام صحابي شغاله خدامه في البيوت يا ماما؟ وقبل ما نبدا الحكايه اعرفكم بنفسي، انا نوره اللي قسيت على امي ودايما كنت بجرحها بالكلام. وفاكره يوم ما ماما دخلت عليا اول يوم رمضان وقالت كل سنه وانت طيبه يا قلبي، رمضان كريم عليك يا رب. معلش بقى بكره هتروحي تاكلي عند عمتك. ايه مش عارفه تاخدي اجازه اول يوم رمضان يا ماما وتقعدي معايا؟ معلش يا بنتي، انت عارفه امك ممرضه في مستشفى والاجازات دي مش بمزاجي، حقك عليا، بس اوعدك تاني يوم رمضان هكون معاكي. مش مهم براحتك بقى، المهم انا عايزه فلوس لان المفروض انا واصحابي رايحين خيمه رمضانيه ولازم اكون زيهم واحسن منهم كمان. هو انا عندي كام نوره؟ اوريك يا حبيبي بكره الفلوس تكون معاك. تعالي بقى جايبه ليكي اكل معايا من المستشفى، انما ايه، مكرونه بالبشاميل وفراخ مشويه. نوره اتحجزت كام مره في المستشفى وعمري ما شفت مستشفى بتعمل الاكل ده يا ماما. اللهم ده يا حبيبتي مش من المستشفى، دي واحده زميلتي هي اللي كانت عاملاه وجايباه لينا. تعالي كلي معايا اكل طعمه حلو قوي. نوره لا انا هطلب دليفري، مش عايزه اكل شحاتين انا. وبطلي بقى تاخدي اكل من الناس، تعالي بيتك واعملي الاكل اللي على مزاجك. اخصى عليك يا نوره، دي كلمه تقولها لي برضه يا بنتي؟ ما انت عارفه ان انا باجي متاخر، هاجي كمان اقف في المطبخ؟ بقولك يا ماما انا ورايا مذاكره كتير وبصراحه عايز اكل من بره. روحي بقى اعملي حاجه اشربها وهاتيها هنا علشان اعرف اذاكر عبال ما اطلب الاكل والاكل يجي. حاضر يا بنتي تحت امرك. وبعدها خرجت ماما ولقيت مريم بترن عليا. مريم هو انت فين يا نورة؟ عمالة ارن عليكي من بدري. بقولك ايه، انا عايزة اجيلك معلش لان في حاجات كتير مش فاهماها. نورة تجيلي فين؟ اقصد البيت. لا مش هينفع، اصل عمتي وعيالها هنا وكلهم عاملين دوشة جامدة قوي، خليكي انتي وانا هجيلك. مريم والله العظيم انا كنت عايزة اقولك كده بس كنت محرجة لان انا اللي محتاجاكي. خلاص هستناكي يا حبيبتي. اخصى عليك يا مريم، هو في بينا كده برضو؟ خلاص انا جايالك. وبعدها رحت ليها، وماما لما لقيت نفسها قاعدة لوحدها قامت نامت. وتاني يوم راحت شغلها في بيت مريم صاحبتي مش المستشفى اللي بتقول عليها. ودخلت أوضة مريم الأم. اخص عليك يا مريم، انت على طول كده مرمية هدومك في كل حتة. أمي يا بنتي بقى وراكي جامعة يا حبيبتي. صباح العسل على أحلى ماما نجوى في الدنيا، ازيك يا حبيبتي عاملة ايه؟ رمضان كريم عليكي يا قلبي. مباخدش منك غير باكشو بس، ينفع منظر اوضتك ده؟ مش قلتلك كم مرة تعلقي هدومك؟ مريم لو ما كنتش بتدلع عليك انت هتدلع على مين يا عسل؟ وبعدين انت قلتي ان انت عندك بنت قد كده بالظبط وبترميلك هدومها زي كده، فاعتبريني بنتك بقى. والله ربنا يعلم بحبك زيها ازاي. ربنا يخليكي ليا يا بنتي. ده انا بنتي بكره هتبقى دكتوره قد الدنيا. مريم طيب ما انا نفسي اتعرف عليها، ما تجيبيها مره هنا معاكي عشان نشوفها. لا مش هينفع، اصل هي وراها مذاكره كتير. ربنا معاها بقى، يلا بسرعه علشان تلحقي تيجي قبل المغرب. حاضر يا حبيبتي، انا داخله اخد شاور وهنزل على الكليه على طول. وبعدها خرجت وبدات ماما تلم الهدوم، ودخلت ام مريم وقالت ثريا كويس يا نجوى انك جيتي بدري، المفروض النهارده هنعمل اكل كتير قوي، عازمه اخواتي كلهم يا ستي. مش انتي اختهم الكبيره؟ لازم تعملي كده، ربنا يخليكي ليهم يا رب. ثريا ما تخلي بنتك تيجي هنا بدل ما تقعد لوحدها في البيت. لا هي هتاكل مع عمتها احسن. يلا بقى بينا على المطبخ علشان الحق اخلص اللي ورايا. وبعدها جت مريم من الكليه ودخلت اوضتها وشويه وخرجت ودخلت المطبخ وقالت بصراحه يا ماما انا مش بحب بنات خالاتي دول، بحس ان مناخيرهم في السما. ثريا يوه بقولك يا مريم اهو يوم ويعدي بقى، وخرجي بره علشان المغرب قرب يأذن وعايزه اخلص اللي ورايا. طيب بقولك ايه يا ماما، انا هتصل بواحده صاحبتي اخليها تيجي ونفطر جوه انا وهي. روحي اعملي اللي انت عايزاه وابعدي عني بقى، خليني اخلص. وخرجت مريم ودخلت ماما. نجوى خلاص انا عملت العصاير كلها وفي التلاجة، ها ابدا اجهز السفره. ثريا
يا نجوى جهزيها. وفي اوضه مريم كانت بتكلمني. مريم بقول لك ايه، مش انتي قلتي ان مامتك في المستشفى النهارده؟ طبعا يا بنتي، انا ماما دكتوره مشهوره قوي وعندها عمليات النهارده. طيب بليز تعالي افطري معايا ارجوكي. لا يا مريم معلش مش هقدر والله، بصراحه الجو حر ومش هقدر انزل تاني، ابقى اشوفك بعد المغرب بقى. مريم تمام، خدي بالك من نفسك يا حبيبتي. وبعد الفطار كانت ماما واقفة في المطبخ بتغسل المواعين، ومريم دخلت ليها. ايه ده يا ست الكل، معقول لسه مخلصتش لحد دلوقتي؟ اعمل ايه يا حبيبتي، المواعين كتير خلاص قربت اخلص اهو. عايزه حاجه اعملها لك؟ لا عايزه اقول لك حاجه بس خايفه تزعلي مني. وراحت مطلعه كذا درس من شنطتها وقالت لها انا كنت جايبه دول علشان البسهم في رمضان، بس بصراحه كده مش هعرف البس غير بناطيل، ممكن تاخديهم لبنتك؟ لا مش هينفع يا مريم، بنتي لازم تنزل تنقي الهدوم اللي هي عايزاها بنفسها، دي بكره تبقى دكتوره. والله انا حبيتها من كلامك عنها، ارجوك خديهم، دول بالتيكت بتاعهم انا ملبستهمش والله خالص. ماشي يا حبيبتي، هدية مقبولة منك، ربنا يخليكي. وبعدها ماما خلصت شغل المطبخ وراحت لأم مريم وقالت لها عايزة حاجة مني تانية يا ست سرية؟ انا خلصت المطبخ ومفيش اي حاجة فيه، وبقى ايه منور والله. يا نجوى خدي، اخواتي سايبين لك الفلوس دي، خليهم معاكي، واختي نادية عندها عزومة يوم 10 رمضان، لو ينفع تروحي تساعديها بإذن الله انت تأمري. وماما كانت فرحانة قوي علشان جابت لي الفلوس. وبعدها جت البيت وانا فتحت ليها. حبيبتي يا نورة وحشتيني يا بت، هو انا مش قلتلك الف مرة تبطلي كلمة بنت دي؟ انا ما بقتش بنت. ايه يا دكتورة نورة، كبرتي على امك ولا ايه؟ ماشي يا ستي، خدي اشتريتلك الهدوم دي وانا جاية، وخدي الفلوس دي كمان اللي انت كنت عايزاها. الله يا ماما، دي الهدوم دي شكلها غالي قوي وشكلها شيك جدا، ربنا يخليكي ليا يا رب. هو انا ليا بركة غيرك يا بنتي؟ ربنا يخليكي ليا. يلا هروح اجهز السحور. وانت ناوية تسحرينا ايه بقى ان شاء الله؟ فول والكلام ده؟ انا مش هاكل الكلام ده، يبقى هاتي ليا علبة الزبادي بتاعتي على السرير وخلاص. يا بنتي نفسي في مرة تاكلي لقمة معايا، ما ينفعش كده. يوه بطلي بقى تنكدي عليا حرام عليكي، انا داخلة اقيس الهدوم. وبعدها دخلت الأوضة وماما قعدت كانت لوحدها. وتاني يوم راحت نورة الكلية، وكانت مريم واقفة مع بنت خالتها ندى. مريم ايه ده نورة، صباح الخير. غريبة، ده انا كنت شارية نفس الدرس ده بالظبط، مش قلتلك في حاجة بينا مشتركة؟ نورة والله، طب ليه ما جيتيش بيه النهاردة حتى كنا نبقى لابسين زي بعض؟ لا اصلا انا حسيت ان شكلي في الدرسات مش هيكون قد كده. ولقيت ندى قالت مش انت امبارح اديتيهم للشغالة اللي بتشتغل عندكم؟ انا كنت قاعدة وشايفاكي وانت داخلة المطبخ بيهم وخرجتي من غيرهم. اياكي تقولي عليها الكلام ده تاني، اسمها الست اللي بتساعد ماما، هي مش شغالة عندنا. انا بكره الكلمة دي على فكرة. ندى بضحكة مستفزة. طيب وانت بقى يا نورة جبتي الطقم ده منين؟ نورة بقولك يا مريم، احنا كده هنتأخر على المحاضرة، يلا بينا عشان نطلع نحضر المحاضرة. نسيت اقولك حاجة يا ندى، كل شوية لما تفكري تطلعي كلام من بقك قولي اللهم اني صايمة، ولا انت مش صايمة؟ وبعد ما خلصت مريم ملكيش حجة بقى، هتيجي تفطري معايا النهاردة، مش هيسيبك تروحي. نورة والله يا مريم مش هينفع، ماما امبارح فطرت في الشغل والنهاردة هتيجي تفطر في البيت، فلازم اكون معاها. طيب وعديني انك تيجي في يوم تفطري معايا. والله يا حبيبتي لما تكون ماما فطرانة في الشغل هاجي افطر معاكي. وفي الوقت ده جت ندى وقالت ندى بقولك ايه صحيح يا مريم، انت عارفة ان ماما عازماكم على الفطار الاسبوع الجاي، انتي ومامتك، ما تخلي نورة تيجي هي كمان. مريم يا نورة يا ريت توافقي والنبي، والله هشوف ماما وكده لو تمام هبقى اجي افطر معاكم. وبعدها مشيت ورحت البيت ولقيت ماما بتعمل اكل. الام تعالي تعالي يا ست العرايس، ده انا عامله ليكي اكل النهارده، انما ايه كل اللي نفسك فيه. هو انت من امتى يا ماما بتعرفي تروحي تجيبي لبس وتشتري ليا هدوم؟ انت جبتي الهدوم دي منين؟ الام دي كلمة سلام عليكم يا بنتي اللي انت جاية تقولها لي. على العموم كنت بتمشى في وسط البلد وبعدين شفتهم عجبوني، قلت لازم اجيبهم لك. وفعلا كانت الشنطة مكتوب عليها اسم محلات في وسط البلد. تمام يا ماما، انا داخله انام شويه ولما المغرب يأذن اصحيني. خلاص يا حبيبتي روحي. صحيح يا ماما انا معزومه على الفطار الاسبوع الجاي عند واحده صاحبتي، انت هتكوني موجوده هنا ولا هتفطري في الشغل؟ والنبي يا بنتي ما عارفه، بس حتى لو هفطر هنا روحي وخليكي مع اصحابك، روحي افرحي واتبسطي معاهم. نورة خلاص تمام انا داخله انام. وجات يوم العزومه ورحت انا ومريم وفتحت ندى. والله ينفع كده تيجي قرب المغرب على طول؟ ده انا قلت هتيجي تقعدوا معايا شويه. مريم معلش والله عبال ما نورة جت وجينالك على طول،
هنقعد مع بعض بعد الفطار بإذن الله. ندى: طيب تعالوا نقعد على السفرة. وبعدها قعدنا في المطبخ، كانت ماما واقفة عمالة تجهز الأكل، ودخلت سوريا وقالت لها: تسلم ايدك يا نجوى، روحي بقى خرجي العصاير على السفرة عبال ما اجي. نجوى: والله ما يحصل، انا اللي هفرغ الاكل كله، روحي حضرتك وانا هجيب الاكل واجي. وبعدها فعلا خرجوا، وماما كانت بتخرج الاكل، ولما شافتني طبق الشوربة وقع من ايدها وانا قمت وقفت، وندى قالت: ايه اللي انت عملتيه ده؟ مش تفتحي يا عمية انتي؟ وماما فضلت بصة ليا، ومريم قالت: مالك يا نورة عمالة تبصي ليها كده ليه؟ هو انتي تعرفيها؟ وماما بصت ليا وضحكت، وانا قلت: اعرفها، دي الست اللي بتيجي تمسح لنا السلم. ولحد هنا بيكون خلص الجزء ده من حكايتنا. يا ترى هيكون رد فعل لنجوى ايه لما بعدها ماما بصت ليا وقالت: ازيك يا انسه نوره؟ معلش يا انسه ندى، انا اسفه، خلاص يلا روح على المطبخ. وبعدها دخلت، ومريم قالت لندى: بقولك يا ندى، انا اخر مره اسمح ليكي تكلمي نجوى بالطريقه دي، هي جايه تساعد مامتك في المطبخ، هي مش شغاله عندك، وهي جايه يا مريم ببلاش، ما هي هتاخد فلوس، وبعدين هتاخد فطار هي وعيالها وهي ماشيه. سوريا: بس خلينا نفطر بقى، ودي اخر مره ابعت فيها نجوى هنا. وبعد ما خلصنا فطار، ماما كانت في المطبخ عمالة تعيط، ودخلت مريم وقالت لها: حقك عليا انا، والله اخر مرة هتيجي فيها هنا تاني. نجوى: ربنا يكبر بخاطرك يا بنتي ويخليكي ليا، متعرفيش انا بحبك ازاي يا مريم، والله وانا كمان يا حبيبتي، بلاش تزعلي نفسك. بقولك ايه يا مريم، هو يعني لو بعد الشر مامتك كانت ظروفها وحشة وشغالة في البيوت، كنت هتعملي ايه؟ مش عارفة والله، بس ليه السؤال ده؟ يعني كنت ممكن تيجي في يوم تتكسفي تقولي انها مامتك؟ انا والله ابدا، ده انا هحط جسمتها فوق راسي، ده كفايه انها صرفت عليا وما عملتش حاجه حرام. تعرفي انا كنت طول عمري بتمنى انك تكوني بنتي. وبعدها انا دخلت المطبخ وقلت لمريم: انا ماشيه يا مريم، عايزه حاجه؟ اصبري هوصلك. طيب مالك؟ اوعي تكوني لسه زعلانه من كلام ندى. لا ابدا، مفيش حاجه، اصل ماما رنت عليا وقالت لي لازم اروح. مريم: ربنا يخليها لك يا رب، خلاص تمام ماشي. وبعدها مشيت، وبعد ما ماما خلصت المواعين، مريم قالت ليها: يلا يا طنط نجوى عشان اوصلك، الوقت اتاخر، ما ينفعش تمشي لوحدك. نجوى: مش عايزه اتعبك معايا يا بنتي، مفيش تعب ولا حاجه. وبعدها ماما روحت البيت، وكان مقفول بالمفتاح، وبعدها فتحت لها: هو انت قافله بالمفتاح ليه؟ من هنا ورايح هقفل بالمفتاح، اخرج بره الساعه 8، لو اتاخرت عن كده نامي على السلم بقى. هو انت بتتكلمي كده ليه؟ ابدا ولا حاجه، مكسوفه منك بس، ومش عارفه ابص في وشك بقى النهارده، بدل ما تخليني اتشرف بيكي واقول اللي انتوا فرحانين بيها دي تبقى بنتي، تقولي للناس ان انا الست اللي بمسح لك السلم؟ امال عايزانا انا اشرفك بيا وانت تعملي فيا كده قدام صحابي؟ شغاله خدامه في البيوت يا ماما، الخدامه دي اللي خليتك دكتور، هي اللي عملتك وخليتك تقدري تقفي قدامي كده. واقول لك ايه، مريم دي صاحبتي، واياكي تروحي عندها تاني، انت سامعه ولا لا؟ حرام عليك والله اللي بتعمليه فيا ده. هو انت بجد مصدقه نفسك؟ حاسه انك ما عملتيش حاجه غلط؟ انت ما تعرفيش انا في الكليه فاكرين امي ايه؟ ازاي يعرفوا ان امي بتخدم في البيوت؟ خلاص يا حبيبتي، خلي اصحابك بقى هم اللي يصرفوا عليكي بعد كده، مش بمزاجك، مصاريفي عليكي مهما حصل. وبعدها سبتها ودخلت الاوضه. وفي بيت مريم روحت، وامها قالت لها: كويس انك جيتي وانا صاحي. هو في ايه بقى حكايتك مع نجوى؟ مش فاهمه كلامك يا ماما، ساعات بحس ان هي من طريقه كلامك معاها، انت شايفه بتتكلمي معاها ازاي؟ وفيها ايه يا امي؟ انا حاسه ان انا مغلطتش في طريقه كلامي معاها. طيب وانا عايزه اسالك سؤال، مش اللبس اللي كانت لابساه نورا النهارده ده اللي كنت جايباه بالشيء الفلاني كنت هتموتي وتجيبيه؟ ماما انا داخله انام لان تعبانه جدا بصراحه، وعايزه اقولك على حاجه، لو اختك عزمتك تاني يبقى روحي لوحدك، انا مش هروح معاكي تاني. ماشي يا مريم، لما اشوف اخرتها معاكي ايه. وبعدها دخلت مريم، وتاني يوم صحيت ودخلت عند ماما. كويس انك صحي يا ماما، كنت محتاجه فلوس علشان خاطر رايحه الكليه. مبقاش فيه يا حبيبتي، خلاص اصلا انا قررت ان انا اسيب الشغل اللي عامل لك مشكله ده، وهقعد في البيت من هنا ورايح، مفيش فلوس. ايه ده؟ مش فاهمه كلامك، امال انا هصرف منين من هنا ورايح؟ منك يا حبيبتي، انزلي اشتغلي وتعبي واصرفي على نفسك. انت اكيد بتهزري يا ماما. لا طبعا، انا مش هشتغل الا لما اخلص دراسه وابقى دكتوره، وانا بصراحه تعبت من خدمه البيوت خلاص، وما معيش فلوس، هتصرف ازاي يعني؟ فاكره انك كده بتلوي دراعي بكلامك ده؟ انا ما بيتلوش دراعي يا ماما، عارفه يا حبيبه امك انك ما بيتلوش دراعك، بس انا خلاص من هنا ورايح مش هتصرف. طيب ارجوك والنبي نكمل كلامنا بعدين، انا ورايا محاضره مهمه جدا النهارده. خلاص يا حبيبتي خديها ماشي، او اركبي الاتوبيس، عارفه الاتوبيس يا ماما
اللي الناس بيركبوا، مش لازم اوبر يعني. ماشي يا ماما حاضر. وعدى يومين وماما ما كانتش بتروح الشغل، وفي بيت مريم امها دخلت وقالت بقولك ايه، يوم عزومة خالتك انت وصلتي نكوة، اكيد عارفة بيتها صح؟ اه يعتبر فاكرة بيتها. اشمعنى يعني؟ معلش امي روحي دلوقتي عشان عمالة اتصل بيها تليفونها مقفول، وبقالها يومين ما جاتش والشقة مبهدلة جدا. كنت متوقعة انها هتعمل كده بعد كلام بنت اختك. ارجوك يا مريم مش وقت الكلام ده، خليك معزوم عندنا النهارده على الفطار وانا مش عارفة اتصرف ازاي. حاضر يا حبيبتي هروح ليها. وفعلا مريم جت وخبطت على الباب وانا فتحت ليها. نورة هو انت بتعملي ايه هنا؟ وفي الوقت ده انا كنت واقفة ومش عارفة ارد، ولقيت ماما خارجة وبتقول شكرا يا استاذة نورة، والله ما عارفة اشكرك ازاي. ايه ده مريم، انتي كمان هنا؟ ربنا يخليكم يا عيالي. هو في ايه بالظبط؟ انا مش فاهمة حاجة. وبعدين يا نورة انتي هنا بتعملي ايه؟ ابدا يا بنتي، هي كانت ادتني رقمها وقالت لي لو عوزت اي حاجه انا تحت امرك. كلمتها لاني كنت تعبانه جدا وجابت لي العلاج. اخس عليك يا ماما نجوى، هو ينفع الكلام ده برضو؟ ما انا قلتلك لو عايزه حاجه انا تحت امرك. ربنا يخليكم ليا يا عيالي. تعالي يا بنتي ادخلي، مالك واقفه ليه كده؟ مريم ماما عايزاكي دلوقتي ضروري، ارجوكي تعالي معايا. وبعدها بصت ليا وقالت مالك يا نورة، شكلك عامل ليه كده؟ نورة ايه؟ ابدا مفيش. طيب انا همشي بقى وبعدين نتكلم. رايحه فين؟ وبعدين هو انت جايه كده من غير شنطه ولا موبايل؟ الام حاجتك جوه في الاوضه دي، ادخلي خديها يا بنتي. وماما كانت بتبص ليا على اساس ان انا هقول ان انا بنتها، بس للاسف انا اخدت الشنطه ومشيت. ومريم دخلت وقعدت وقالت ليه عملتي كده؟ معلش يا بنتي، قلتلك كنت محرجة اكلم مامتي انها تجيب لي العلاج. انا مش بتكلم عن كده، انا بتكلم انت ليه ما قلتيش ان نورة بنتك؟ ايه الكلام ده؟ هو انت بتقولي ايه؟ انا كنت شاكه في كده بس اتاكدت لما نورة دخلت الاوضه وفتحت بابها ولقيت برواز كبير ليها. الام بعياط ارجوك يا بنتي اوعي طريقة كلامك تتغير معاها او توضحي ليها انك عرفتي حاجه. لو بتحبيني بجد تعملي كده. على فكره يا ماما نجوى، انت تشرفي اي حد، وانا مش معاكي في اللي انت بتعمليه ده. انت اللي خليتي نورة غلط. عندك حق يا بنتي، انا اللي غلط من البدايه. انا اللي قلت ليها ان انا بشتغل ممرضه، انا اللي كدبت في الاول، بعد كده علمتها الكذب. بس انت لازم تعرفيها ان مش عيب انك تكوني بتشتغلي وانك بتساعدي الناس. كفايه ان انت خليتيها دكتوره كبيره. ملاش كلام في الموضوع ده دلوقتي، بس ارجوكي ما تعرفهاش انك عرفتي حاجه. طيب يلا بينا علشان ماما عايزاكي ضروري بجد. وفي الكليه كنت ماشيه سرحانه وخبطت في ولد. مش تفتح ايه؟ مش شايف قدامك؟ احمد. انا اسف يا نورة، والله ما كانش قصدي. ايه ده؟ هو انت عرفت اسمي منين؟ هو انت تعرفني؟ ايوه عرفك، انا احمد اخو ندى. انتوا كنتي معزومه عندنا على الفطار وشفتك، بس للاسف ما عرفتش اتكلم معاكي. ازيك عامل ايه يا احمد؟ سمعت عنك كتير من مريم. طيب لو خلصت اللي وراكي انا ممكن اروحك، ولا معاك عربيه؟ لا مش معايا، اقصد يعني عندنا عربيه، بس ماما بتخاف عليا من السواقه. عندها حق انها تخاف عليك. طب يلا بينا. وبعدها مشينا وبيت مريم. سوريا كانت قاعده في الصاله وماما خرجت. نجوى خلاص الصواني كلها في الفرن يا ست سوريا، بس معلش لو ينفع امشي انا عشان الحق اعمل الفطار. سوريا ما تخليكي تفطري هنا معانا. لا معلش خليني اروح افطر في بيتي مع بنتي. اللي يريحك، هستناكي بكره بدري باذن الله. وبعدها ماما مشيت وخرجت مريم وقالت والله يا ماما نجوى صعبانه عليا جدا. هو انت تعرفي دي تبقى بنتها مين؟ هو انت ممكن تكوني عارفه بنتها؟ طيب مين؟ ام نورة صاحبتي، وبجد زعلانه عليها قوي من اللي نورة بتعمله معاها. سوريا عندها حق، انت هتكوني مبسوطه وانا بشتغل في البيوت؟ والله الشغل مش عيب، مش احسن ما تروح تسرق ولا تعمل حاجه حرام؟ سوريا بقول لك ايه، انا عارفه مش هخلص منك، ادخلي اوضتك ذاكري احسن. وعدى كام يوم وماما ما كانتش بتتكلم ولا بتاكل معايا خالص. وفي يوم دخلت الاوضه عندها وقلت وانا ممكن اعرف انت زعلانه مني ليه؟ مالكيش دعوه بيا يا نورة، مش انت كل اللي بيهمك شكلك قدام صحابك وبس. وانا وعدك يا ستي مش هعرف حد ان انا مامتك. والله يا ماما انا ما اقصدش، بس انت ما تعرفيش في الكليه هم فاكريني ايه. وبعدين تطلعي بتشتغلي عند زميلتي. الشغل مش عيب، بس عارفه ان العيب عندي انا، لان قلتلك اني بشتغل ممرضه، ما قلتلكيش على الحياه من الاول. طيب مش وقته الكلام ده. هو انت رايحه عند ندى النهارده لانهم عازميني على الفطار؟ قولي كده بقى، انت جايه تعرفي انا رايحه ولا لا؟ اطمني مش هروح عندهم تاني. طيب انا بعرفك ان انا رايحه عندهم لان هي عازماني على الفطار. بلاش تستعري من اصلك يا نورة، احسن لك يا بنتي. وفي شقه ندى
كان قاعد احمد وندى وامه، وندى قالت: نورة مين دي اللي انت عايز تتجوزها؟ البنت دي انا مش مرتاحه لها اصلا. احمد: هو انا قلتلك ان انت اللي تتجوزيها؟ وانت مالك ومالها اساسا؟ الام: بلاش طريقه كلامكم دي احسن. انا عزمتها على الفطار عندنا يا ماما وهكلمها النهارده. انا عايزه اروح اتقدم لباباها ومامتها. ندى: هو انت تعرف ايه عنها علشان خاطر تروح تخطبها؟ يوه، طلعي نفسك انت بقى من الحوار ده. ندى: ماشي يا احمد براحتك. واحمد عزم خالته ومريم، وبعد الفطار ندى نزلت خرجت وشويه ولقيت احمد بيقول لي: تتجوزيني يا نوره؟ نوره: احمد انت بتقول ايه؟ انت فاجئتني. وبعدها الباب اتفتح ودخلت ندى وماما، وندى قالت: الصح انك تخطبها من امها. وفي الوقت ده ماما دخلت عليا وقالت: نورة بنتي مالك يا حبيبتي، فيكي ايه؟ طمنيني عليكي. وانا كنت واقفه ساكته ومش عارفه ارد. احمد: بنتك مين؟ هو انتي تبقى ام نوره؟ طيب ازاي؟ وندى جت جنبي وقالت: ما بني على باطل فهو باطل. ولا ايه يا استاذه نوره؟ مش لازم تعرفي عريسك بامك ولا ايه؟ الام: هو في ايه بالظبط؟ انا مش فاهمه حاجه. نوره وانتي كويسه؟ امال ليه جيتي قلتيلي انها عملت حادثه؟ ما هي فعلا هتعمل حادثه وهتقع من 7 دور علشان بصت للي اعلى منها. نوره: بس بقى كفايه، حرام عليكم. وبعدها جريت ومشيت من البيت، ونزلت ورايا ماما، ومريم راحت لندى وقالت لها: بجد انتي مريضه نفسيه، حرام عليكي اللي عملتيه ده. محدش قال لها تبص للي اعلى منها، كان لازم يحصل لها كده. احمد: هو انت ليه كده؟ حرام عليك يا شيخ، برضو بتقول لي الكلام ده بعد ما عرفتك حقيقه الانسانه اللي كنت عايز تتجوزها؟ هو انت فاكره بكلامك ده يبقى كده انا هسيبها؟ ابدا، بالعكس انا هفضل جنبها. وبعدها روحت مريم ومامتها، وفي البيت مامتها قالت لها: هو انا ممكن اعرف ايه مالك؟ ماشيه طول الطريق ساكته ومش عايزه ترد عليا. هي ندى عرفت منين يا ماما ان طنط نجوى تبقى ام نوره؟ وعرفت عنوانها منين؟ ايوه عرفت مني. الجوازه دي ما كانش ينفع تتم، وانا كمان اللي قلت ليها روحي ولازم تخليها تيجي معاكي. نفسي افهم ليه. مش عيب يا ماما ان هي ست فقيره؟ هو الفقر مش عيب، بس ما ينفعش ان هي تبص للي اعلى منها. مفيش فايده فيكم يا ماما، انا لازم اروح لنوره دلوقتي، لازم اطمن عليها. مش هتروحي هناك تاني يا مريم، وانا مش هخلي نجوى دي تاجي هنا تاني. حرام يا ماما نكسر بخاطرهم. بعد اذنك يا ماما سيبيني اروح، لازم اطمن عليهم. افتكري يا ماما يوم ما وقعت وانا صغيره وطنط نجوى الوحيده اللي اتبرعت ليا بدمها. انا اتحايلت عليها قد كده علشان تاخد فلوس وهي ما رضيتش. مش كل حاجه يا ماما بالفلوس، ارجوكي سيبيني، لازم اروح اطمن عليهم. وفعلا راحت، وكانت ماما قاعده في البيت وفتحت بسرعه وقالت: مريم انا كنت فاكراكي نوره، مش عارفه بنتي راحت فين، انا هتجنن عشانها. ايه ده؟ معقول هي لسه ما جاتش لحد دلوقتي؟ وكمان عماله اتصل بيها مش راضيه ترد عليا، وفي الاخر قفلت تليفونها. انا السبب في كل ده، انا السبب. بس والله ندى اللي قالت لي ان بنتي تعبان علشان كده جيت. ما تخافيش، انا والله مش هسيبها. وبعدها احمد رن على مريم، قال له: ايوه يا احمد، خير في حاجه؟ معلش يا مريم، بس انا كنت عايز عنوان نوره، انا لازم اروح لهم دلوقتي، عايز اطمن عليها لان عماله اتصل بيها تليفونها مقفول. والله يا احمد انا عند مامتها وهي مش موجوده في البيت، واحنا خايفين عليها جدا. طيب قولي لي العنوان، انا لازم اجي لك دلوقتي. وفعلا راح احمد، وانا كنت ماشيه اغمى عليا، ولما فقت لقيت نفسي في اوضه صغيره. نوره: ايه ده؟ انا فين؟ ومين اللي جابني هنا؟ الست: يا حبيبتي يا بنتي انتي فقتي؟ انا بنتي كانت خارجه تجيب السحور ولقيتك واقعه في الشارع، ما كناش نعرف عنك اي حاجه. نوره: انا مش فاكره اي حاجه خالص، مش فاكره اسمي ولا فاكره اي حاجه عني. الست: طيب اهدي يا حبيبتي كده، اهدي، انت مش من المنطقه، احنا عارفين كل اهل المنطقه. طيب انت ايه اللي جابك هنا؟ صحيح، ده انت بتقولي مش فاكره حاجه. نوره: انا تعبانه قوي مش قادره اتكلم، حقك عليا يا بنتي، والله لو كانت ظروفنا كويسه كنت جبتلك دكتور. وفي الوقت ده دخلت ميادة وقالت: ومالها ظروفنا بقى يا ست الكل، الحمد لله احنا احسن من غيرنا بكتير. طيب شنطتك ما فيهاش اي حاجه تدل عليكي؟ نوره: مش عارفه. وبعدين فتحت الشنطه، لا ما فيش حاجه، انا اسفه، بس ينفع اقعد النهارده بس عندكم لحد بكره واشوف هروح فين؟ ميادة: مفيش مشكله، حاضر، انا هروح يا ماما احضر السحور عشان خاطر نتسحر قبل الفجر ما يأذن. الام: خديني معاكي يا حبيبتي. وبعدها خرجت، وكانوا حاطين المطبخ في الصالة علشان مفيش مكان للمطبخ. وسمعت ميادة وهي بتقول: أنا جبت كيس فول يا ماما، وباين فيه عجينة طعمية، هقليها جنب الفول. مفيش بيضتين يا ماما نعملهم كمان؟ خدي يا بنتي روحي هاتي، ما ينفعش يكون عندنا حد وما يكونش فيه سحور كويس. ميادة: هاتي، وانا حاسة ان ربنا هيفرجها بإذن الله. وراحت ميادة وجت وحضرت السحور. وبعدها انا خرجت وقلت: هو انت مش معاكي شاحن؟ انا عايز اشحن تليفوني. ميادة: انا اسفه والله، بس انا اصلا معيش تليفون، تعالي بس تسحري والصبح هروح السنترال واجيب لك شاحن. نوره: بجد متشكره ليكم قوي على اللي انتم بتعملوه معايا ده.
ميادة هو احنا عملنا ايه؟ يلا بس تعالي علشان تلحقي تاكلي لقمة قبل ما الفجر يأذن. وبعدها قعدت وقلت لنفسي ياه، رغم ان عيشتها اقل من عيشتنا بكتير بس هي راضية بحالها. هو انا كنت غلط على اللي انا كنت بعمله؟ بس ما ينفعش اقول لهم ان انا فاكرة اي حاجة علشان ما يخلونيش امشي من عندهم لحد ما اشوف هعمل ايه. وفي الوقت ده بصت ميادة وقالت ايه مالك في ايه؟ انا عارفة ان الاكل مش قد كده بس معلش على قد ظروفنا. لا لا خالص مفيش حاجة والله، كتر خيركم على اللي انتوا بتعملوه معايا. طيب هو انت وقعتي اتخبطتي ازاي؟ مش فاكرة اي حاجة؟ الام مش وقته يا ميادة الكلام ده، سيبيها تتسحر. كلي يا حبيبتي، انا بس اللي خايفة عليه امك، يا عيني تلاقي قلبها بيتقطع علشانك دلوقتي، واكيد ابوكي كمان ربنا يسترها عليهم. نورة لا، ما هو انا اصلا بابا متوفي، ما عنديش الا ماما. ايه اللي انا قلته ده؟ ميادة هو في ايه بالظبط؟ ما انت شكلك فاكرة كل حاجة اهو. نورة معلش حقكم عليا والله، بس انا مش عايزة ارجع بيتي دلوقتي. وبعدها دخلت الأوضة الحقيقة يا ماما، دي شكلها كانت بتكذب علينا وفاكرة كل حاجة. الأم سيبها النهاردة يا ميادة، بكرة بإذن الله نعرف حكايتها ايه. وبعدها انا دخلت وفضلت قاعدة لوحدي، وتاني يوم دخلت ام ميادة. الأم ميادة راحت شغلها وانا قلت ادخل اتكلم معاكي شوية، ممكن اعرف بقى حكايتك ايه؟ انا عارفة والله ان زمانك زعلانة مني علشان انا كدبت عليكي، بس بجد انا مش هينفع اروح بيتي دلوقتي. طيب يا حبيبتي قوليلي بس مالك في ايه وايه موضوعك؟ انا هقولك على كل حاجة. وليتها بعدها بتقولي اخصى عليكي، ازاي تعملي كده في امك وكمان سبتي البيت ومشيتي؟ دي زمانها طول الليل قاعدة قلقانة عليكي. بس الغلط عندها، هي اللي الاول فهمتني ان هي ممرضة وفي الاخر طلعت شغالة في البيوت. مهما عملت ما ينفعش اللي انت عملتيه ده، وكمان تسيب البيت وتمشي. وبعدين هي عملت كده عشان كانت خايفة على شعورك. طيب انا مش عارفه اعمل ايه دلوقتي، انا خايفه ارجع البيت عشان واثقه ان احمد هيجيلي على هناك وانا مش قادره احط وشي في وشه. سيبك من احمد والدنيا دي كلها، روحي لامك اللي ملهاش غيرك. بصراحه انا خايفه اروح لها بعد ما بيت بره البيت يوم، مش عارفه رد فعلها معايا هيكون ازاي، ودي اول مره اعمل كده. هاتي عنوانك وسيب الموضوع عليا. وبعدها راحت ام ميادة البيت عندنا وفتحت ماما. الام خير من حضرتك؟ ام ميادة ممكن تخليني ادخل، عايزه اتكلم معاكي شويه. اتفضلي تعالي. وبعدها دخلت ام ميادة وقالت ليها على اللي حصل كله. نجوى ايه يعني انت عارفه مكان بنتي فين؟ ارجوكي تعالي وديني ليها، انا طول الليل ما عرفتش انام. طيب اسمعيني كويس قبل ما نروح لها، ما ينفعش الدلع الزياده اللي انت دلعتيه لبنتك، طلعتيها انانيه وما تفكرش الا في نفسها وبس، ويوم ما جت عليك انت. اعمل ايه بس؟ هي اتحرمت من ابوها من وهي صغيره، انا كنت عايزه اخليها احسن واحده في الدنيا. ما ينفعش نشد قوي على عيالنا ولا نرخي قوي، لازم نخلي كل حاجه في المعقول. عندك حق، بس ارجوك انا عايزه اشوف بنتي. طيب تعالي معايا. وبعدها ماما جت، واول لما دخلت الشقه جريت عليها وقلت حقك عليا يا ماما، انا اسفه والله في اللي انا عملته، والله ما كان قصدي ازعلك مني. وهين عليكي يا نوره تسيبيني طول الليل كده قلقانه عليكي؟ حقك عليا، اوعدك يا ماما من هنا ورايح عمري ما هزعلك مني ابدا والله. ام ميادة امك دي مالكيش غيرها يا نوره، المفروض تشيليها فوق عينيكي، وهي اللي علمتك واستخسرت في نفسها كل حاجه عشان خاطر تجيبها لك انت. عندك حق والله، ومن هنا ورايح مش هيكون عندي اغلى منها. وبعدها رجعت البيت وغيرت رقمي، وفي يوم لقيت الباب بيخبط وفتحت. احمد ممكن اعرف انا ذنبي ايه بالظبط في اللي انت بتعمليه معايا ده؟ انا بحبك يا نوره وموافق اتجوزك على اي وضع، ارجوك ابعد عني يا احمد، مش عايزه يكون ورايا غير مذاكرتي وبس. طيب وحب ليكي يا نوره، انا مستعد اخدك ونمشي من هنا خالص، وانا مش عامله علشان اهرب من هنا. ما ينفعش اتجوزك من غير اهلك، ولازم الست الوالده تيجي تطلب ايدي من امي، ويا امي توافق يا لا. طيب هي مش عايزه يا نوره، انا ذنبي ايه؟ وده الحل الوحيد يا احمد اللي هيخليني اوافق عليك. وبعد اذنك ورايا مذاكره. وبعدها مشي وقفلت الباب وفضلت اعيط. وماما خرجت وقالت لي طيب ليه عملت كده طالما بتحبيه يا بنتي؟ ما ينفعش ابص للي اعلى مني يا ماما، خليني كده مرتاحه اكتر. وخلصت الامتحانات، ويوم حفله تكريمي طلبت اقول كلمه. طبعا انا فرحانه جدا ان النهارده يوم تخرجي، بس يرجع الفضل لربنا ثم امي الغاليه اللي تعبت معايا وكانت بتشتغل للنهار عشان تقدر تعلمني. بجد هي سبب النجاح اللي انا فيه ده، والكل كان بيسقف وامي كانت فرحانه بيا قوي. وبعد ما خلصت كنت واقفه مع اصحابي ولقيت ندى جايه وبتقولي حقك عليا يا نوره، انا اسفه، انا عارفه ان انا غلطت في حقك. نوره ما بقاش لي لازمه الكلام ده دلوقتي، مبروك لنجاح. ندى لا لي لازمه، لانك من هنا ورايح هتكوني زي اختي مش مرات اخويا وبس. نوره ايه مرات اخوكي؟ ايه الكلام اللي انت بتقوليه ده؟ لقيت احمد ورايا بيقول كانت حجتك ان امي لازم تطلبك من امك، واديكي شايفه بعينك اهو امي واقفه مع امك وبتطلب ايدك منها. وفعلا بصيت لقيت ماما واقفه مع ام احمد. نوره انت بتقول ايه يا احمد؟ ولقيت مريم جايه وبتقول لي الف مبروك يا نوره، والله انت تستاهلي اكتر من كده. حقك عليا يا مريم اني كذبت عليك وخبيت عليك حياتي. مش عيب والله ان احنا نقول ان احنا ما معناش، بس العيب ان احنا نرسم حياه وهميه ونعيش فيها كمان. نوره
عندك حق والله. وبعد اما اتخرجت بقيت دكتورة، ماما كانت فخورة بيا قوي، واتجوزت احمد واخدت ماما تعيش معايا لانها كانت لازم ترتاح بقى. وبكده يا اصدقائي تكون خلصت حكايتنا النهارده. ما تنسوش تقولوا رايكم في التعليقات وتعملوا لايك وشير واشتراك. اشوفكم على خير، مع السلامة.